شد النار وكاف النور ثم راح ثم حل ليلا يحتضن كل سهر يا ليل يا ملهم واجيع وافراح عليك تعين انسى تصاريف الاقدار ناس اللي راحوا كما هم وانزاح وناس اللي قفوا كما الوقت لا جار امسى الوصل نجمهكم سيل وضاح واليوم اشوف البعد جادون ستار وين الرفيق اللي له الشوف طماح اتلى العهد بذيت واديع الانظار له سمح مني ولاني بسماح حسبي على اللي شيد البين بجدار عليه وجد من قام ثم طاح عقب السلام ركبوا في الاجبار يبكي كسور وانسار ليلها ناح حتى ونينا يسمع سابع الجار مشكاه له جس قارا ومسباح وما بداه ما يشكي من الوقت الاخيار ولا كما وجد اليتيم الذي صاح بالقول يما يشتكي وحشة الدار من عقب حبة راسها كل مصباح اليوم صارت بوسط البوك تذكار أواجد خوقر من نصل الموت نطاح برضى اليهود والأرهب الظلم جبار قالوا شهيد وجثته مسك فاح ثم وكدوا الماء مع موجز أخبار شفاع ضيده وازرق الدمع سفاح واحتاج